special كبسة خليجية. نجيب طنجرة الضغط، مندير اللحمة، بدنا بصلة، بنقسم البصلة شرحات. ناخذ طنجرة على الغاز، نشغل النار، بندير زيت نباتي، بنغطيها ونخليها على نار هادية بدون تحريك. هسا بدي رز امريكي حبة طويلة، بدير المي، بنقعه لمدة ساعة. بعد 5 دقايق بنضيف شوية مطيبات، لومي اللي عندكم. بهارات كبسة، بهارات مشكلة، فلفل أسود، فلفل حار، نص راس تومة، بديل مرقة الدجاج. نعطي تحريكة هيك مرتبة. بندير مي بتغلي، نتركها من ساعة لساعة ونص بالطنجرة العادية، وطنجرة الضغط نص ساعة. بعد ما استوت معنا اللحمة راح نطبقها مع الرز. تحبوا تشيكوا عليها، تزودوا ملح، تقللوا ملح. نطفي اللحمة عشان نطبق الرز مع اللحمة. بنجيب طنجرة تانية بنحطها على جنب. حطينا على الرز مع نص معلقة بهارات كبسة. أول إشي شو بدنا نعمل؟ هاي الطنجرة عندنا اللحمة جوا الطنجرة. كلهم بنديرهم هون. هسه بندير الرز، شغل النار، ندير المرقة الرز. بسم الله. عيارات الرز فوق الرز بسنتي، الحبة طويلة، يعني تقريبا لكل كاسة رز بدها كاسة مي. بعد ما غليت معنا المي بنحطها على أوطى نار، نغطي الطنجرة وبنتركها من ربع لتلت ساعة، وبنوطي النار على أقل درجة. يكون بعد ما استوى الرز معانا، الرز نثري. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعت زي قالب الجاتو. بتقدروا تاكلوا معها السلطة، لبن، اللي بتحبوه. بندوق أول شي. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الرز نثري. بسم الله الرحمن الرحيم. ناخذ قطعة لحمة وبناخذ شوية رز، بسم الله الرحمن الرحيم.